إن شاء الله النهاردة هنعمل حلاوة المولد في البيت، الملبن الأحمر وكمان الفخفخينة. يلا بينا نشوف هنعمل إيه. أول حاجة بجهزها بجيب صينية عليها كيس بلاستيك، مسحة بسيطة من الزيت، كوباية ونص من السكر، كوباية ونص من المية، نص كوباية من عسل الجلوكوز، ربع معلقة صغيرة ملح ليمون ومعلقة فانيليا. مش بقلبهم، برفعهم على النار، أنا بحركهم بس. وأول ما بيبدأ يغلي معايا في الخطوة دي أنا بقلبهم. هاضيف نص كوباية من النشا على نص كوباية من المية، بدوبهم كويس. ايد بتقلب وايد بتنزل، وايدك فيه باستمرار عشان ما يحصلش معاكي اي تكتلات لغاية ما يبقى معاكي القوام بالشكل ده، بيتلم معاكي بكل سهولة زي ما انتوا شايفين. في الخطوة دي هجيب معلقتين ونص من الجيلاتين على ربع كوباية من المية السخنة، بدوبهم كويس وبنزل بيهم على طول. هتلاقي معاكي القوام بدأ ان هو يخف، لكن مع التقليب هيتقل تاني معاكي. هجيب لون احمر جل، طبعا ظبطش بقى اللون، وهختبره بعمل له كده خط من النص. لو الخط ده مسحش على بعض تعرفي ان كده العسل معاكي كويس جدا. نص كوبايه من الفول السوداني، طبعا الكميه هنا حسب ما انت عايزه. بقلبه لمده ربع ساعه لغايه لما القوام معاكي بيبدا يتقل ويشد كده. لازم تنزلي على طول عشان بيشد بسرعه. بسيبه بقى من بالليل للصبح. زي ما انتوا شايفين بضغط عليه ما بيلزقش ولا اي حاجه، كده معناه ان العسل كده تمام. بجيب بقى السكينه بمسحها مسحه بسيطه من الزيت، وتقطيعه بقى اللي تناسبك اعمليها. ولو عجبكم الفيديو متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وسيبولي تعليق حلو علشان يوصل لكم كل جديد. شايفين بقى القوام والمطة حلوة جدا. هنعمل بقى الفخفخينة. نص كوباية سكر، تلت كوباية من المية، معلقتين كبار من عسل الجلوكوز، وربع معلقة من ملح الليمون. مش بقلبهم، بالخطوة دي أنا بقلب. هختبرها، لو خط كده متواصل تعرفي إن كده العسل مظبوط. كوبايتين من جوز الهند، واطفي النار بقلبهم كويس جدا. نص لفة قمر الدين، وابدأ ان انا اوزعه. خلي بالك عشان بيبقى سخن جدا. بفرده كويس. عندك بقى مكسرات او عندك سوداني زي كده، ببدأ ان انا الفه رول. وهسيبه طبعا من بالليل للصبح بالشكل دوت، على شكل بونبونيه كده بقى اقفليها. وهبدأ ان انا بقى فدا كده شدت معاكي، بجيب برضو السكينة فيها مسحة بسيطة من الزيت، وابدأ ان انا اقطعها. شايفين بقى شكلها، شايفين الحشوة والشكل. جميلة جدا، حاجة مظبوطة ومضمونة، ومعمولة كمان في البيت. جربوها وبالهنا والشفا.